عليكم. هاني معكم وكنقول لكم رمضان كريم. كنشكركم بزاف المتتبعين ديالي، كنشكركم. بالنسبه للناس اللي تعطلت عليهم في الفيديو، يسمحوا لي حيت لحقاش درت لا كوموند ديال واحد لا كاميرا سبيسيال. داكشي علاش عندها بروبليم تعطلت عليكم في الفيديو، يسمحوا لي بزاف. كنشكركم بالنسبه للناس اللي طلبوا ليا الفريزي، الناس اللي طلبوا ليا البهله، الباتاشو، البهله كيقولها الحميمقه. السلام، دابا نرجعوا معكم في فيديو واحد اخر ان شاء الله. وبالنسبه للناس اللي دومونداو لي بزاف ديال الوقت، كنشكركم بزاف، واني معكم ان شاء الله، ويكون ان شاء الله غير الخير. بارابور لي زانغريديون ديال هاد لا روسيت ديال لا كريم باتيسيير باش نديرو لا كريم موسلين. نقول لكم لي زانغريديون اللي هما اللي كاين 500 غرام ديال الحليب، كاين 100 غرام ديال السكر، كاين ساشي د فاني. بالنسبه للفاني يمكن لكم ديروا، بالنسبه للفاني يمكن لكم ديروا لي فاني اللي بغيتو، كوز د فاني هذوك اللي كيديروا مع الحليب. يمكن لكم ديروا لاغوم د فريز. كاين 4 ديال لي جون دوف، وكاين 60 غرام ديال كريم بودر كريم باتيسيير. يعني يمكن لكم تجبروه في اي حانوت، يمكن لكم تجبروه بحال هذا هكا كريم باتيسيير، ولا يمكن لكم تديروا كومون سابيل، ديروا مايزينا نشا، تديروا هذه في بلاصه هذه، وديروا لا ميم ميثود باش ديروا لا كريم باتيسيير. وكنقول لكم تبارك الله عليكم. غادي نفسر لكم دابا كيفاش نديروا لا كريم باتيسيير. بالنسبه مزيان فاش دومونديتي لا كريم سميتو، لا دومونديتي ان فريزي افيك كريم موسلين. علاش؟ لحقاش كاين بزاف ديال لي روسيت ديال كريم الموسلين، كاين لامبيريا، كاين بزاف ديال لي روسيت، بلوس كو 6 روسيت، 6 روسيت باش نديرو ان فريزي. يعني هادي سي لو شوا ديالكم ابخي. وبالنسبه للاموس، لاموس موسلين، يمكن نديرو بها فريزي، يمكن ندير بها لي بوار، يمكن نديرو بها اي فروي طاح لكم في دماغكم، يمكن لكم ديرو به بحال الفريزي، لا ميم شوز. وهاني معكم غنوريكم في الطريقه. كما قلت لكم غندير الحليب هنا، فوالا، هوب، وغنديرو السكر معاه، فوالا. نديرو سكر فاني حتى هو معاه، فوالا. يعني هذا بقى ليا بودر كريم باتيسيير. بودر كريم باتيسيير غادي نسخن هذا واحد شي شويه، غادي نهز شويه باش نخلط بها هذا، غنوريكم كيفاش. يعني كما قلت لكم هذا سالينا منه. هاد لي جون دوف غنخويهم هنا، هوب لا، باردون. هنا غنخلطو مع هذا بشويه بشويه، هوب هوب. كما قلت لكم اون فوا هذاك سخن شي شويه، صافي غتهزو واحد شي شويه ديال هذا ديال الحليب، فوالا. وانتوما كتخلطو، فوالا، هوب. يعني كما قلت لكم اون فوا درنا لا كريم باتيسيير، غادي نزيدو عليه 50 غرام ديال الزبده. غادي نعمر 50 غرام ديال الزبده لا تو سويت. فوالا، تري بيان.
شطرة فوق 50 غرام ديال البيض 54 ماشي مشكل نورمالمون. حنا نديرو 50 غرام 52 ماشي مشكل. الفو كو سوا 50 غرام ديال الزبدة. اون فوا درنا 50 غرام ديال الزبدة غنديروها حتى التالي ونزيدو عليه هذا مخصوش يكون محبب. يعني فاش كنخلطو بودر كريم باتيسيير مع لي جون دوف وشويه د الحليب مخصوش يكون محبب، يعني خصو يكون فريمون ما فيه حتى شي حبه ديال بودر كريم باتيسيير. فوالا اون فوا الحليب طاب مزيان، اون فوا الحليب طاب مزيان يعني طالع الحليب، اون فوا طالع نخويو عليه هذا ابخي هو بدا كيطلع. هوبلا بخي نخويه كامل هنايا. كنحرك وما نحبسش الفويي حيت لحقاش الكريم باتيسير غيتحمق، غادي يطيب لكم غيتحرق. خصكم ملي نحرك بارتو ها هو الجماع ولا لا كريم باتيسير كانت فيه هذا كنحيد الفوق العافيه. اون فوا تجمع ها هو تجمع سي بون، يعني ديك الزبده 50 غرام كنزيدها عليه ونبقى نحركو حتى الزبده حتى متبقاش تبان ليا، حتى تمشي حتى تذوب في لاكريم. ها هو خص لاكريم يكون ليس، خص يكون ليس ويكون بريون، يعني باش يكون كريم باتيسير كريم موسلين واعره خصها تكون هكا، خصها تكون لا كريم بيان ليس اي بريون. ها هي نتوما كتبان لكم فوالا. اون فوا الزبده مابقاش كتبان ليا غادي نديرو في سالادير في شي حاجه، في اي حاجه عندكم في الدار ديروا فيه لا كريم وغتخليوه يبرد حتى تكون فيه لا طومبيراتور ديال لا بياس اللي فيه، يعني ما يتعداش لا طومبيراتور 24 دوغري حتى لكاع 25 دوغري ما يتعداش. والزبده اللي غادي ديروا حيت فاش غادي ندوروها خصها تكون زبده مثلا غادي نديروا فيه 200 غرام ديال الزبده، خصها تكون حتى هي لا طومبيراتور ديال لا بياس اللي نتوما فيها، يعني حتى هي تكون شويه ما تكونش قازحه ما تكونش مو، يعني ما تكونش بزاف ليكيد، يعني تكون مو، تكون لا طومبيراتور مزيانه باش يجيكم واحد لا كريم تري ليس موسول. يعني هذا غنديرو شي حاجه دابا وغنديرو في الفريغو ولا نخليه هنايا نيت وندير فيه بابي هنايا نيت، نخليه هنايا نيت وندير بابي فيلم وندير بابي فيلم كونتاكت، يعني باش ما يدير لكمش في بابي فيلم الماء، نديرو بابي فيلم كونتاكت ونديرو في الفريغو. فوالا شوف لا كريم هو رجع تري ليس فوالا ورجع بريون، يعني لا روسيت هي هذه لا روسيت بيان في. وكنقول لكم تبارك الله عليكم غديروا له يبرد وهاني معكم. وكما قلت لكم على كريم باتيسير درتو في البابي فيلم، غير واحد الحاجه خصكم تردوا لها البال، يعني فاش نديرو له يبرد ما خصوش يبرد بزاف، يعني نديرو ياخذ كما قلت لكم لا طومبيراتور حتى هو ياخذ لا طومبيراتور تقريبا 25 دوغري، سام بحال لا بياس اللي راكم فيها. اللي بالنسبه اللي غادي ديرو في الفريغو حتى الغدا يمكن لكم ديرو في الفريغو حتى الغدا، يعني غيكون بارد، يعني قبل ما تخدموا به خرجوه
باش ياخد لا تمبيراتور ديال البلاصه اللي راكم فيها. يعني خطوها كوتي ابخي صوبوا الجنواز ولا صوبوا حاجه واحده اخرى على ما يكون عادي بحال اي حاجه بارد نورمال عادي. ممكن تزيدوا عليه الزبده وغنوريكم الطريقه ديالها. واني غادي ندير الجنواز واني معكم. كما قلت لكم راني بلونشيت لي زو مع السكر، البيض مع السكر اللي هو كيرجع بحال هكا. دابا غادي نزيد الطحين، غنزيد الطحين يعني سواء نزيدو نبقى نحركو بلا ماغيز بشويه بشويه. كاين اللي كيدير هاد الطريقه بالنسبه باش ما يتحببش، انت كتخوي بشويه بشويه وهو كيدور ديريكت اوتوماتيكمون تما طام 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 كما قلت لكم باش ما يتحببش. ابخي كنزيد لا فيتاس فوالا. ابخي كيرجع بحال هكا، كيرجع كيما قلت لكم بحال هكا بلونشي. ابخي كتستوبي لا ماشين. بارابور للجينواز درت هنايا 4 ديال البيضات غنديرهم هنا. وكاين 120 غرام ديال السكر اللي هو هذا غنديرو هنايا حتى هو اونصومبل. يعني ابخي هذا غادي نديرو يدور حتى يطلع، حتى يكون بوماد، يطلع بحال موس، يطلع بحال ان تي بو موس. اون فوا يطلع بحال الموس هذا يكون تاميزي يعني يكون مغربل. وغادي نخويو على البيض مع لا مواتي ساشي ديال لا لوفور، نص ديالها غنديروها مع لا فارين اللي غنديرها تو سويت دو بونفو. فوالا غندير لا مواتي. اوكي يعني اون فوا يدور هذا يطلع مزيان ابخي غادي نزيد عليه لا فارين اي لا لوفور شيميك. اون فوا ابخي ils sont mélangés ensemble غنديروه في لا بلاك ونديروه في الفور وهاني معكم. كما قلت لكم لاباراي اللي لا لاباراي كنقولوا لها لاباراي اي حاجه من اكزومبل كنقولها لاباراي. اوكي غنديرو الجينواز هنا باش نصوبو كما قلت لكم. اذا ها هو هوبلا ابخي كما قلت لكم غنطاليو فوالا. يعني هوب يعني اون فوا طلقناها كامل على البابيي كنديرو في الفران كما قلت لكم. ابخي تسوي ابخي تبعوا لا كويسون في الفران وانا نوريكم كنديرو في الفران. صافي السلام عليكم حتى يطيب. اون فوا طاب يعني يمكن لكم ديروا الفريزي ديالكم. هوبلا فوالا الفران ها هو نشعلو. هوب نديرو غنديرو في 200. انا غندير لا تمبيراتور من جوج جهات من الفوق ومن التحت. فوالا يعني نتسنى يسخن شي شويه حيت نسيت ما خليتوش يسخن. يعني غنخليه يسخن واحد شي شويه واني معكم وندير ديريكت. فوالا البسكوي كما قلت لكم ها هو طاب. الجينواز ها هو طاب الجينواز. غادي نخليوه يبرد ابخي وغادي نتبع معكم. غنخليوه يبرد وغنتبع معكم الطريقه. ها هو اذا خصني نحيد البسكوي، نحيد الكاريط ديال البسكوي كندبر عليه الكاريط واحد اخر وانا كنقلبو بلاصتو. هوبلا يعني وكنبقى نحيد الكاريط بشويه بشويه. مازال سخون شي شويه نورمالمون خصني نخليه يبرد غير نخليوه شي شويه يبرد ابخي نحيدو الكاريط. غير وريت لكم كيفاش نقلبو. درت بابي كوسون ابخي نحيدو هاد الكاريط. اون فوا حيدناه ابخي غادي ندير لي فريز وغادي نوريكم كيفاش. كما قلت لكم الجينواز ها هو شوف راه كيجي رطب وكيجي كما قالت لك الشميسه. كما قالت لك الشميسه هائل هائل جدا. السلام. درنا سميتو البي في سي هذا كتشريه ابخي كديروه هنايا راه كيتباع فينما عند بوكلير كارفور فينما مشيتو كيتباع. ابخي كتقطع لي فريز بحال هكا وكديرهم يكونوا لي فريز يكونوا لا ميم طاي باش ما يديباساوش ولا شي حاجه باش حتى في الدوره يجيو زوينين. ابخي كتستفهم بحال هكا ويجيو دايرين.
بحال هكا يجو دايرين مزيان. فوالا اوب كومسا اوب لا اوب، يعني طنطن ودور كلشي لي فريزي مع لو سيركل. فوالا تحاول بحال هكا. يعني غادي نصوب لا كريم وغنوريكم دابا الطريقه. كما قلت لكم 200 غرام دو بور اللي هضرت عليها قبيلات، 200 غرام ديال الزبده هي اللي غادي ندير في الباتور. خصها تكون كما قلت لكم بوماد، يعني شوف شتي لا تيكستور يعني ما قاصحاش، يعني رطبه. كديرو في لاصو فوالا. ابخي غندير هذا حتى ترجع موس، نضربها حتى تجي كريم طاروم، حتى تجي بحال الكريم بحال الموس. فوالا يعني ابخي غادي ناخد انا ناخد الكريم ديالي هذا ونفوا هذا دار مزيان. يعني ها هو رجع الطوماط، نفوا رجع الطوماط بحال هكا غادي نبقى نزيد عليه، دابا لا كريم باتيسير اللي درت قبيله. غادي نكونتيني بحال هكا، حتى نكمل لا كريم ديالي. غنبقى نزيد شاك فوا نزيد شويه حتى يتجمع كلشي لا كريم ويرجع كلشي كريبوز. اون فوا يرجع كريبوز اون فوا صافي ونستوب لا ماشين غادي نستوبيوها. كما قلت لكم لا كريم كنلوح عليها لا كريم باتيسير حتى رجعت بحال هكا، رجعت كريموز. ها هي يعني دابا غادي نبقى نديرها مع لي فريز وكنزيرهم. كناخذ لا كريم وكنزيرو مع الفريز. علاش؟ باش ما يبقاش فاش تحيدو لو سيركل ما يبقاوش لي ترو اونتر لي فريز، ما يبقاوش الفرق ما بين لي فريز و لا كريم. داكشي علاش كنزيرو هكا هو الاول. يمكن تعمروه ميم بلا بوش ابخي ديرو هكا. كاين بزاف ديال لي ميثود، انا ديما كندير لكم الطريقات اللي هما ساهلين باش ما يجيوش عليكم صعاب، يجيو عاديين بزاف. كنزيرو بحال هكا. فوالا كملت، يعني اون فوا كملت بسكوي غنديرو لي فريز. فوالا غادي ناخد لي فريز وغنكوبي. بالنسبه للبسكوي يمكن لكم ديروا لو سيرو جينواز، يمكن لكم كاين اللي كيدير لو سيرو كما قلت بزاف. انا كيعجبني بحال هكا، شخصيا كيعجبني هكا. كاين اللي كيقول اوبليجي خصك دير لو سيرو، وكاين اللي كيبريفير هكا باش ما يجيش كلشي ما كيحسش بالبسكوي. خصي فاش كتاكل تحس بشي حاجه. البسكوي كاين في وسط لاموس، وإلا رجع بحال لاموس يعني. فوالا كنزيدو لي فريز، كناخد عاوتاني لاموس كندير شويه كناخد البسكوي كندير عاوتاني واحد اخر. اوب فوالا كتقطعو شحال ما بغيتي ديال لي فرومباز. يعني درت جوج انا غير دابا عندي غير خصني عاوتاني ناخدو داكشي
فوالا يمكن لكم ديروا شحال ما بغيتو ديال الفريز، اللي كيعجبو الفريز بزاف يدير بزاف، اللي كيعجبو لا موس على حسب بنادم. ميمكنش نقول لكم ديروا شويه وصافي ولا شي حاجه. كنزير عاوتاني بحال هكا. فوالا ديما لا كريم زيرو من جهه السيركل كما قلت لكم. ابخي عاوتاني كنبركو على البسكوي جينواز. باردون انا ولفت كندير لي بسكوي. يعني ان بالنسبه لي جينواز يمكن لكم ديروا لي بسكوي. لا يعني ان هكا اللي درت هي الطريقه، حيت كاين كما قلت لكم 6 ديال الطريقات الا حسبتي بزاف. كاين اللي كيدير بسكوي نورمالمون في لي فريزي ولا في سميتو كيديروا لا بلوبار كيدير جينواز ولا بسكوي داكوا ولا بسكوي بيستاش لي 3 لا. ابخي اي واحد يمكن يدير اي بسكوي بغا. كاين اللي كيدير بسكوي كريستال، كاين اللي كيدير بزاف ديال لي بسكوي شوكولا، كاين اللي كيدير كل واحد وديك الوقيته هو وراسو. فوالا كدير ليس. فوالا وغنديرو في الكونجيلاتور واحد شي شويه يبرد. ماشي نخليو في الكونجيلاتور غنخليو اكثر من 20 مينوت، نو 15 مينوت غير باش يقبض لا كريم، يقبض لا تيكستور ديال الفخوا. علاش؟ لحقاش الا درناه في الكونجيلاتور كما قلت في واحد الفيديو يمكن الاول كاع، قلت الفريز فاش كديرهم في الكونجيلاتور وكتخليهم كيرجعوا كياخذ الماء، يعني كيوليو كونجلي، والماء اللي كيكون في الفريز كيرجع هو ما كيرجعش مازال فريز وكيخسروا. يعني ما تخليوش بزاف في الكونجيلاتور. وتبارك الله عليكم عندو في الكونجيلاتور. غناخد ناباج، يمكن كلشي كيعرف ناباج. ها هذا كيتباع في اي حاجه، في سونتر كوميرسيال كيتباع فيه هذا ناباج افخوا. يمكن كيتباع حتى في لي ساشي بالنسبه اللي بغى يشري لا كونتيتي صغيره. يعني انا غندير شويه هنا في الكاس اللي غيكفيني هنايا. فوالا ابخي غندير شويه د لا كولور اون روج et la en fraise en même temps, juste un petit peu. قول معلقه صغيره. après فوالا خصني نهز الكاس صغير وانا هزيت الكاس كبير. انا درت الفوت. فوالا après نكمل. منديرش بزاف. شويه فوالا كنحيدو لي بور، كنزول لو سيرك. ابخي لا ديكوراسيون يمكن لكم ديروا اللي بغيتو. انا درت هاد لابوج، يمكن لكم ديروا نتوما اللي بغيتو. بالنسبه لي ما كيعرفش يدير لا فينيسيون مزيان ولا شي حاجه، سي با غاف يدير له غير هكا يحط عليه لي فريز. انا خديت هذا غنحط الوريدات. فوالا ابخي نهزو لي فريز. راكم ديروا غير بحال هكا كما بغيتو. حطوهم كما بغيتو. ساهم يكون هنا عامر بالفريز. هذا كنقول لكم باش يبان لكم لا فينيسيون هو اسهل ما كاين ديروا شي حاجه ديال الدار باش يكون سهل عليكم ديروا لانيفرسير لولادكم في داركم، ولا اي واحد بغا يدير شي كاطو.
فوالا كناخدو اللي مزيانين. وكنقول لكم تبارك الله عليكم وبصحة والراحة. كنقول لكم بصحة والراحة. وبغيت نشكر عاوتاني المتتبعين ديالي في القناة ديالي، كنقول لهم شكرا. ما تنساوش ديروا ابوني. بالنسبه لي زانغريديون العبارات غنديرو لكم في التحت ديال الفيديو، وكنقول لكم تهلاو لي فراسكم، وغنقول للناس شكرا شكرا شكرا. بالنسبه للناس باردون، بالنسبه للناس اللي دومونداو لي لي روسيت، ما نسيتكمش. واحد اخرين كندومونداوني كما قلت لكم البهله، غادي نصوبها لكم في الفيديو الجاي. سمحوا لي تعطلت عليكم، غير كنتسنى الكاميرا تجي حيت كنصور بالبورطابل. كنقول لكم شكرا بزاف وتهلاو لي فراسكم. وبالنسبه كما قلت لكم السيده اللي طلب عليا البهله وحده طلبت لي الباتاشو، كلهم هادو راه ما نسيتهمش، غادي نصيفط لكم في الفيديوهات ان شاء الله جداد. غادي نقول لكم لي روسيت. غير سبقت الفريزير كما قلت لكم لي غاطو هو تصوب. وبالنسبه نعاود معكم بالنسبه للناس اللي طلبوا لي لي روسيت، راه ما نسيتكمش، راه ما ننساكمش، غادي نصوبهم ان شاء الله. وكنشكركم حيت راكم معايا. وصلت دابا 81 ابوني، يعني تي غراس افو وصلت هاد 81 و 400 في 400 في لي فيديو. كنقول لكم تبارك الله عليكم. وراه بالنسبه لي راني فرحان بزاف حيت راه كاين بزاف الناس اللي تابعين هاد القناه. كنشكركم بزاف. vous n'hésitez pas de vous abonner. وكنقول لكم مره اخرى ان شاء الله غنصوب البهله وغنصوب لي باتاشو. تبارك الله عليكم. الميساج ديالي راه ما نسيتكمش. الناس اللي طلبوا لي لي روسيت غير سبقت هاد المره فريزي. ان شاء الله يكون الخير. طالوا لي فراسكم. ما تنساوش ديروا ابوني. انا كنقول لكم ما تنساوش، ولا غنجي نعض لكم في ودنيكم. تبارك الله عليكم، يا رب يحفظكم. مره اخرى ان شاء الله لو فريزي تصور خاطر هاد الناس اللي طلبوا لي لو فريزي. وكنقول لكم تبارك الله عليكم بصحتكم الفطور. وكنقول لكم الفيديو الجاي هاني معكم. تبارك الله عليكم، بسلامه.